سلام البنات، كنتمنى تكونوا بألف خير ان شاء الله. اليوم جيت نطلع لكم طليله خفيفه ظريفه دغيا. جيت نقول لكم جو سوي فريمون ديزولي انكور اون فوا على الغيبه اللي راني غايبه، مي راه جوست لي ظروف صحيه. دونك كنتمنى انكم تعذروني. جيت نقول لكم ترقبوا ان شاء الله الجديد ديالي. كاينين وصفات كثيره، من بينها وصفات طبيعيه للبشره، اباز النيله والعكار الفاسي. وصفات طبيعيه كتخص البشره الوجه، كتخص كذلك الرجيلات كيخرجوا هكا كيخرجوا غزالين ما شاء الله، بواحد الوصفه طبيعيه بالعكار الفاسي اللي غادي نتقاسمها معكم ان شاء الله في فيديوهات جايه. كذلك غادي نشارك معكم حديث الساعه وموضوع الساعه بالنسبه للامهات اللي عندهم الوليدات كيصيفطوهم من ليكول. راكم عارفين كاملين لا كيسيون اللي كتطرح هاد الساعه هادي، شنو ندير كل صباح، شنو نوجد كل صباح، شنو ندير كل صباح. هنا غادي نقول لكم، غادي نعطيكم ونتقاسم معكم بعض الافكار اللي تحضير اللانش بوكس ديال لي زونفون ديالكم. فوالا، غادي ندير لكم 7 وصفات، 7 ديال الوصفات، 7 ديال لي تيب ديال لي لانش بوكس اللي فيهم تغذيه متكامله. كل نهار تعطي لولدك تغذيه متكامله ولا لبنتك تغذيه متكامله، فيها خضر، فيها فواكه، فيها الياف، وافكار جد مبسطه وبالطرق اللي كيبغيوها الوليدات. باسكو كاينين كيلكو جونغ دي زونفون اللي ما كيبغيوش ياكلوا لنا الخضره، سورتو الا كانت باينه، ولا كيلكو تيب د الخضره. مع العلم ان الوليدات خاصهم ندخلوا لهم الجسم ديالهم ولا لو كور ديالهم جميع الانواع الخضروات وجميع انواع الفواكه. دونك غادي نقترح عليكم بعض الافكار اللي غادي تخلي ان وليداتكم ياكلوا لكم هذوك الخضر بلا ما يعيقوا بهم وبلا ما يحسوا بهم. سينو الا كان الابناء ديالك من النوع اللي كيعجبوه الخضر وكيعجبوه الفواكه، غادي نتقاسم معك كذلك طرق اللي غادي تكون فيها الخضيره باينه، يعني الوليد ولا البنيته واخا كيشوفوها كياكلوها ما عندهمش المشكل. فوالا، دونك غادي نفكر فيكم لي زونفون اللي عندهم مع الخضيره ولي زونفون اللي ما عندهمش. غادي نتقاسم معكم افكار جد بسيطه وسهله، وشي حويجات اللي واخا يبردوا كيبقاو بلوغو ديالهم وبالطعم ديالهم عفوا جيد. فوالا، خلاص راه في ليكول كيكونوا دي ميكرووند، دي فور اللي كيسخنوا فيهم شي حاجه الا كانت كتستحق انها تسخن. فوالا، سينو غادي نبارطاجي معكم كذلك بعض الانواع ديال الحلويات ديالي اللي كنت صوبتها، باش ما تقولوش انني راني غابره عليكم، راني ما كنصور ما حتى شي حاجه، نو با دو تو. عندي فيديوهات اللي موجده و il me manque que le montage، خصني غير نمونطيها ونفرقها على لا سيمين ديالي، ونحط لكم ان شاء الله كل فيديو في الوقيته الملائمه اللي نشوفكم انكم كل فيديو تشوفوه في وقيته ديالو. فوالا، دونك راني ما غابراش هكاك ولا ما كنصورش لكم ولا ما كنفيلمي لكمش، نو با دو تو. عندي فيديوهات فريمون صورت لكم، مازال غنبارطاجي معكم. صورت لكم غادي نفضح شنو مصوره. ما فريمون سي دي فيديو اللي بغيت نصورهم، من جات ظروف صحيه اللي ما خلاتنيش انني نصوب المونتاج اللي ما خلاتنيش اللي ما سمحتليش انني نصوب لو مونتاج ونقاد لو مونتاج ديالي عاد نبوستيليه سور يوتيوب. فوالا، دونك غادي نبارطاجي معكم كما قلت لكم بعض الانواع د الحلويات اللي بلديه، منهم حلوه ديال التمر
اللي كنحماق عليها وبواحد الطريقه جد مبسطه وجد سهله، وكتجي لذيذه بزاف. اللي لاباط ديالها كتجي كوم اون بات سابلي، مي مش تقدري لاباط تخدمي بها دي سابلي كاع بنسلي كراميل ولا لا كونفيتور دي فريز ولا د المشماش ولا دي فرامبواز. فريمون اون بات اللي هائله وجد بسيطه. تقدري تخدميها بالعجان، تقد بالبيتران، تقدري تخدميها بالترموميكس، يا اوكان بروبليم. ما عليكم الا احترام المقادير. وكنحاول اني ما نعطيش المقادير بالميزان، كنحاول انني نعطي المقادير سواء بالكاس د العنبه اللي هو الميزان المغربي المشهور ديالنا، رغيفات التفاح المعسل اللي كيجيو هائلين، تفاح معسل بالقرفه. والديتاي ديتاي بلوس دو ديتاي غادي تلقاوه في الفيديو ان شاء الله. كذلك غادي نبارطاجي معكم كذلك ان تشيز كيك منزلي هائل جدا. هادشي كامل بمقادير كتكون متوفره عندنا في البيت، داكوغ. اللي ما غاديش زعما ما تحتاجوش انكم عاد يعني الا ما كانت شي حاجه بسيطه غادي تلقاوها في، يعني ما تحتاجوش انكم تمشيو متاجر كبرى او يقدر يكون غير البقال اللي حداكم. الا كانت شي حاجه خاصه تاخذوها من البقال، هذا ما كان. سينو غادي نبارطاجي كذلك معكم دي غولي دو بان دو مي. لي غولي دو بان دو مي اللي نورمالمون درت فيديو صوبتهم لكم بواحد الحشوه رائعه، و ان ميم طون غادي نحطو لكم حتى مع الوصفات اللي غنديرهم في لي لانش بوكس ديال لي زونفون، سوف كو ما غيكونوش بنفس الطريقه. هما سي دي غولي دو بان دو مي، مي لي زونفون غادي نديرهم لهم، غادي نحطهم لهم عفوا بطريقه معينه. وبالنسبه لينا حنا في الفيديو اللي غيكون خاص بلي غولي دو بان دو مي غادي يكونوا غتكون طريقه اخرى وحشوات متنوعه كذلك. غادي نبارطاجي معكم كذلك في الفيديوهات الجايه بعض الخرجات ديالي اللي كنت صورتها لكم. دونك فوالا انا كنقول لكم في هذا الفيديو اللي غادي لي فيديو اللي صورت لكم واللي جاهزين عندي، il me manque que le montage باش تعرفوني كو ما كنتش جالسه غير هكاك لظروف صحيه وظروف اخرى كذلك. دونك شنو اخر غادي نبارطاجي معكم كما قلت لكم بعض الخرجات ديالي اللي كنت صورتهم، وكذلك بعض السفرات ديالي صغيره جدا وكذلك غادي نبارطاجي معكم في واحد الفيديو اللي بالنسبه لي انا كما قلت لكم غادي نبارطاجي معكم واحد الفيديو اللي بالنسبه لي انا فيديو جد حساس، فيديو اللي فيه تجربه جديده عشتها، فيديو اللي فيه واحد لي زيموسيون زوينين بزاف اللي فريمون نتمناهم لاي بنت ان شاء الله واي زوجه مازال ما سهل عليها الله بوليدات. كنتمنى يرزقكم الذريه الصالحه سيدي ربي ان شاء الله، وتفرحوا بوليداتكم. بونكتويل سوا منين كتدخل عنده ما كيعرفش يشرح لك بلوس، ما كيعرفش يشرح لك زعما اكزاكتومون اوتون كو فام انسانت كتكوني بسيشيكمون، يعني يقدر يقول لك غير فوالا لو ميدسان راه فوالا راه خاصك تاكلي شويه مزيان، راه لو بيبي ناقص لو بوا ولا شي حاجه. اوليو ما غادي يوصلها لك بواحد الطرق اللي كانت كتوصل ليا دي ميساج دكتور مها زوينين ما كتخلعنيش ما حتى شي حاجه. كان ديما لو ميدسان اللي كنت معاه في الاول كان ديما كيخلعني، ديما كان مهم ما كيضربش الحساب لو بسيشيك ديال اون فام انسانت. فوالا دونك بلوس دو ديتاي غادي تلقاوهم ان شاء الله في الفيديو اللي غادي نحط كذلك الولاده ديالي. كما قلت لكم ما حرمتنيش من دي سوفينير، سمحت لي انني نصور وسط لو بلوك، صورت دي سوفينير ديال بناتي، اول غسيله ديال البنات ديال البنيتات ديالي في لا كلينيك. كذلك
شنقول لكم دي تروك اللي كنت نورمالمون كنشوفهم جوست هكا في دي شين ديال دي فرونسي هكا ولا فهمتوني. دونك كنقول يا هادشي هذا سي انتردي عندنا هنا ولا شي حاجه. دونك خلاتني داك الحويجات نحققهم مع بنياتي ونخلي دو سوفونير منين يكبروا بناتي كذلك نوريهم لهم. اشاك فوا نتوحش دوك لي مومون جبدهم ونشوفهم مع بناتي فوالا. وكما قلت لكم كتبقى انسانه قبل ما تكون طبيبه، اللي ما غاديش تندموا عليها الا مشيتوا عندها. كنصحكم بها بزاف بزاف وغنزيد ننصحكم بها في لا فيديو ان شاء الله. و بوركوا با نتصل بها ان شاء الله. و الا كانت لا تعارض ولا اظن انها تعارض لانها كما قلت لكم انسانه قبل من طبيبه، نمشي عندها للكابين. جو مي ديبلاسي ان شاء الله، مي بيان سور حتى نستشر معها باغ تليفون. جو مي ديبلاسي ان شاء الله عندها ونقدمها لكم اون بيرسون وتعرفوها اون بيرسون ومن النوع اللي سيماهم على وجوههم. فوالا ما نكثرش الهضره بزاف، غادي نخلي بلوس دي ديتاي لي فيديو جايين ان شاء الله. غادي نقول لكم كنبغيكم بزاف. هادو اللي ذكرت لكم دابا سي بارمي لي فيديو اللي عندي مصورين، بارمي جو سوليني على بارمي، يعني مازال فيديوهات اخرى اللي مصورين حتى هما. صوف كو ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو، نقول لكم راه مازال غنحط. دونك نو فوز انكيتي با، راه واخا غبرت هاد البنات ديال البنيتات ديالي في لا كلينيك. كذلك شنقول لكم دي تروك اللي كنت نورمالمون كنشوفهم جوست هكا في دي شين ديال دي فرونسي هكا ولا فهمتوني. دونك كنقول يا هادشي هذا سي انتردي عندنا هنا ولا شي حاجه. دونك خلاتني داك الحويجات نحققهم مع بنياتي ونخلي دو سوفونير منين يكبروا بناتي كذلك نوريهم لهم. اشاك فوا نتوحش دوك لي مومون جبدهم ونشوفهم مع بناتي فوالا. وكما قلت لكم كتبقى انسانه قبل ما تكون طبيبه، اللي ما غاديش تندموا عليها الا مشيتوا عندها. كنصحكم بها بزاف بزاف وغنزيد ننصحكم بها في لا فيديو ان شاء الله. و بوركوا با نتصل بها ان شاء الله. و الا كانت لا تعارض ولا اظن انها تعارض لانها كما قلت لكم انسانه قبل من طبيبه، نمشي عندها للكابين. جو مي ديبلاسي ان شاء الله، مي بيان سور حتى نستشر معها باغ تليفون. جو مي ديبلاسي ان شاء الله عندها ونقدمها لكم اون بيرسون وتعرفوها اون بيرسون ومن النوع اللي سيماهم على وجوههم. فوالا ما نكثرش الهضره بزاف، غادي نخلي بلوس دي ديتاي لي فيديو جايين ان شاء الله. غادي نقول لكم كنبغيكم بزاف. هادو اللي ذكرت لكم دابا سي بارمي لي فيديو اللي عندي مصورين، بارمي جو سوليني على بارمي، يعني مازال فيديوهات اخرى اللي مصورين حتى هما. صوف كو ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو، نقول لكم راه مازال غنحط. دونك ne vous inquiétez pas، راه واخا غبرت هاد الغيبه هادي je vous jure que ما نسيتكمش، كو كنت خدامه على دي فيديو عفوا. كنت كذلك اشاك فوا كندير دي بروغرام. فوالا غادي نصور هادي، غادي نحط هادي في الوقيته الفلانيه، غادي ندير هادي في الوقيته الفلانيه. ملي كيجيو ظروف صحيه من عند الله سي اور دو نو، نحن نريد والله يفعل ما يريد. الحمد لله ونعم بالله. وكان نشكركم بزاف على التتبعات ديالكم، على لي ميساج الزوينين ديالكم. فريمون توحشت التفاعل ديالكم، توحشت لي ميساج ديالكم. فريمون كنفرح بزاف ملي كنقرا لي ميساج ديالكم، ملي كنقرا لي كومونتير ديالكم. كنشكركم بزاف وكنقول لكم كنحماق عليكم ولا لا يخطيكم عليا. وترقبوا الجديد ان شاء الله à partir de demain ان شاء الله. Gros bisous، الى اللقاء.